الاكل ماكو، شلون ارضعه؟ غير يصير عندي غير اكل تصير عندي حليب ماكو. بس خبز، الخبز شو يسوي الحليب الخبز؟ ماكو الموصل ماكو، حولناه على الحليب، حولته على اللبن، اخر شيء قمنا نعطيه خبز ومي. لا هسه زين، هسه زين حولونا على المستشفى وانطوا علاج واعتنوا بيه. اطلب يساعدوني بابني، ما اريد اخسره، ما عندي بس اذاني.